بخير. نتمنى تكونوا مزيانين. كيف ما شفتوا معنا في فيديوز اللي فاتوا خدمنا الريزيم ديال الالكتريسيتي، واليوم غادي نخدموا واحد الامتحان ديال راتراباج 2015. نخدموا كل اكزرسيس في فيديو ان شاء الله باش نستوعبوا داكشي مزيان. نبداو على بركه الله. التمرين الاولاني كيقولنا on considère un cylindre de longueur infinie de rayon R1 et de densité volumique uniforme ρ1. figure A وهذا السؤال الاول كيقولنا calculer en tout point M de l'espace le vecteur champ électrostatique E créé par cette distribution. On précisera la direction de E et la surface de Gauss choisie. عندنا واحد السيلندر، عندها واحد الشعاع R واحد، وعندها واحد الدونسيتي غو واحد، وهاد السيلندر لونغور انفيني يعني ما كتسالاش طويله، ما كتسالاش يعني ما عندها شي قاعده لا من فوق لا من تحت، يعني طويله ما كتسالاش. حنايا غنحسبوا لها لو شون ديال ملي كنسمعوا السيلندر ولا السفير كيقول نحسب لو شون اوتوماتيك كنخدموها بغوس. on utilise le théorème de Gauss. théorème de Gauss كنجيو هاد السيلندر كنفترضوا واحد السيرفاس غوس، حنا كنفترضوها مثلا فحال هيدا، حنا كنفترضوا واحد السيرفاس غوس ياك هادي الباز الاولى، يعني واحد السيرفاس غوس يعني تاع واحد السيلندر فحالها، ولكن هي كنتخيلو الباز الاولى يعني السيرفاس الباز الاولى، وهذه السيرفاس الباز الثانية. هنا عندنا لوشون، قلنا عندنا السيلندر يعني هاهي انفيني، يعني ما يكونش خارج من هنايا لوشون، يكون ديما في لاتيرال ديالها، يعني هي في الجانب ديالها، يعني يكون ديما خارج هيدا لوشون. من هنايا مثلا دينا واحد النقطة من هنا يكون لوشون ماشي هيدا، ديما اللوشون ماشي خارج من الجنابات. ندينا واحد النقطة من هنايا تمشي للوشون هيدا سيرفاس دو غوس، يعني الديت اس غيكون طالع، الديت اس في الباز غيكون هود، وهنايا يكون ماشي هيدا. سيرفاس غوس ديما في الباز غيكون طالع، الباز التحتاني يكون هود، في الجناب يكون ماشي هيدا. العلاقة سيرفاس دو غوس كتقولنا فلي كيساوي ديال لوشون سيغ سيرفاس دو غوس كيساوي الفلو ديال الباز الاولى، الفلو ديال الباز الثانيه، زائد الفلو ديال الباز لاتيرال سيرفاس لاتيرال. يعني دابا هذا اللي هنايا الحاشيه هذا هو السيرفاس لاتيرال، يعني الفلو في الباز الاولى زائد الفلو في الباز الثانيه زائد الفلو د سيرفاس لاتيرال. في الفاز الاولانيه والفاز الثانيه شنو عندنا لوشون بيربونديكولير ديت اس، يعني عندنا لوشون او بيربونديكولير ديت اس. شنو كتعني؟ كيعني الفلو هنا كيكون كيساوي زيرو، هذا يكون كيساوي زيرو، هذا كيساوي زيرو، حيت في الباز الاولى والباز الثانيه، يعني هنايا وهنايا غتبقى لنا هادي، يعني الفلو ديك الساعه راه كيساوي لنا
سيرفاس غوس كيساوي لنا الفلو ديال او سيرفاس لاتيرال. يعني كتساوي لنا لانتيغرال ديال او في دي د اس كيساوي لنا كيو انتيريور على إبسيلون زيرو. هنايا السيرفاس لاتيرال. هنايا عندنا او في السيرفاس لاتيرال، عندنا او كولينيير، يعني او ماشي مع دي د اس. يعني إلا قلنا او، سمحولي عفوا، قلنا او كتساوي، إلا قلنا او كولينيير اش كتعني كولينيير؟ يعني لانتيغرال ديال او في دي د اس غيكون كيساوي لنا او دي د اس. علاش؟ بحال مثلا الا كنا عندنا واحد او اكس في او اكس هو واحد، يعني كتزول المتجهات، هادشي اللي عملنا هنا. وعندنا او كونستونت في لاتيرال، في السيرفاس لاتيرال. السيرفاس لاتيرال كونستونت، يعني او اللي خارجه من هنا هي اللي خارجه من هنا هي اللي خارجه من هنا، كتبقى ثابته. اذا يمكننا نزولوها للانتيغرال، يعني كتساوي لنا او لانتيغرال دي د اس سيرفاس لاتيرال. نجيو هذا نعوضوه هنايا، يعني الفلو نرجع كيساوي لنا هذا او لانتيغرال دي د اس سيرفاس لاتيرال كيساوي كي انتيريور على إبسيلون زيرو. صافي، هذه هي العلاقة الرئيسية اللي عندنا هنايا. دابا كنبقاو في ديك السيرفاس في ديك السيرفاس غوس كنبقاو نفترضو يا اما يكون صغير من هاد ار واحد يا اما يكون كبير من هاد ار واحد. يعني هاد السيرفاس غوس يا اما نعملوها كبيرة يا اما صغيرة. يعني حنا نفترضو ديك جوج الافتراضات، يعني يا اما ار صغيرة ار ان ولا ار كبيرة من ار ان. هادو هما جوج الافتراضات اللي نخدمو عليهم. إذا سي ار صغيرة من ار واحد، إذا كانت ار صغيرة من ار واحد فين غنكون خدام؟ يعني نعملو ديك السيرفاس دوكس غنعملوها هنايا داخل، يعني غتجي داخل. يعني غادي تكون عندنا واحد السيلندر مثلا هيدا هنايا في هاد الحالة يكون السيرفاس، يعني غيكون السيرفاس دوكس داخل، يعني هيدا مثلا هنايا من هنايا غيكون عندو ار ان، وهنايا كيكون عندو ار صغيرة. هذا هو السيرفاس دوكس غيكون عندنا في هاد الحالة. وهذا هنايا مثلا غيكون عندنا شو هنايا وعنده طبعا واحد ارتفاع اش. هذا هو السيرفاس دوغوس، هو هذا السيرفاس دوغوس. يعني الفلو ديالنا يكون كيساوي لنا سير السيرفاس دوغوس يساوي او في لانتيغرال دي د اس سيرفاس لاتيرال. السيرفاس لاتيرال هو السيرفاس دوغوس نيتو يكون كيساوي كي انتيريور على إبسيلون زيرو. شنو قلنا حنايا على السيرفاس دوغوس في السيلندر؟ اش كتساوي؟ كتساوي جوج، يعني السيرفاس دوغوس في السيلندر تساوي لنا جوج بي ار هادي في اش. هادشي مكتوب هنا، يعني او اف مضروبة جوج بي ار في اش. و كي لانتيريور شنو كتساوي في السيلندر؟ كي لانتيريور كتساوي لنا بي
هو واحد ار او كاري في اش. علاش من هاد ار غادي ستيتوا وما عملناش هاد ار واحد كبيره؟ حيتاش حنايا عندنا لوشون هنايا عي من هنا لهنايا، فين كيتواجد عي من هنا لهنايا. علاش عملنا هاد ار؟ يعني نعوضو هاد كيد الانتيريور هي بي فوق واحد ار او كاري اش على إبسيلون زيرو. إذا او كتساوي غيمشي لنا بي مع بي، اش مع اش، واحد ار مع واحد ار، يعني او شنو تساوي؟ نهبطو جوج هنايا، جوج إبسيلون زيرو، بقاتنا غو واحد في ار. صافي. دابا غنفترضو إذا كان عندنا ار، هاد ار هذا كبير من ار واحد، طبعا يعني سي ار كبير من ار واحد، يعني غتكون عندنا ديك السيلندر في ديك الحالة هيدا، كنا عندنا واحد ار واحد، قلنا غيكون عندنا ديك ار كبير من، يعني السيرفاس دو غوس غيكون عندنا كبير من ار واحد، يعني هيدا هيدا كبير كبير. ملي يكون كبير يعني فلوش حنا عندنا فين دايز في السيلندر، يعني من هنا لهنايا عندنا ار، من هنا لهنا عندنا ار. حنا الطوبي ديال لوشون فين كيدور؟ في السيلندر، يعني واخا عملت لينا ار صغيره هادي ديال السيرفاس دوكس كبيره من السيلندر، من ار السيلندر، ولكن لوشون عندنا الطوبي ديالو هو ار، يعني ما نفوتوش. يعني في ديك الحاله غتكون عندنا السيرفاس دوكس دايما، يعني قص ديالنا هو دو بي، سمحولي، دو بي ار في اش، و الكي انتيريور غتكون كتساوي لنا بي غو واحد ار واحد او كاري في اش. يعني فلي ديالنا شنو غيساوي لنا في هاد الحالة؟ تساوي او سيرفاس غوس كي انتيريور على إبسيلون زيرو. كنجيو نعوضو داكشي ديالنا او مضروبة سيرفاس غوس هي دو بي ار اش. سيرفاس غوس ديما ثابتة دائما، حيتاش عندها ار صغيرة ديالها دائما ثابتة، كتساوي كي انتيريور اللي هي بي غو واحد ار واحد او كاري في اش سيغ إبسيلون زيرو، يعني او كتساوي في هاد الحالة غيمشي بي مع بي، اش مع اش، تبقالنا جوج إبسيلون زيرو ار غو ان ار ان او كاري. هادي كنكونو سالينا التمرين الأول. شوف التمرين الثاني اللي كيقولنا ce cylindre de densité ρ1 sera placé à l'intérieur d'un autre cylindre creux de densité volumique de charge ρ2 comprise entre les rayons R2' et R2 second، يعني R1 صغيرة من R2' صغيرة من R2 seconde. Les deux cylindres sont coaxieux et de hauteur infinie، يعني figure B. يعني ديكشي نيتو هذا زيدنا عليه واحد سيلندر آخر. يعني التمرين الثاني، السؤال الثاني نفس الشيء اللي خدمناه به، يعني بيربونديكولير دي اس، يعني الفاز كيمشي كولينيير، يعني فيكتور، يعني لانتيغرال او دي اس
بالمتجهات كنرجع بلا متجهات نفس الخدمة. يعني شنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا او الفلي دو او سور سورفاس غوس كيساوي او سورفاس غوس كتساوي كيو انتيريور على إبسيلون زيرو. نفس الخدمة فوتوكوبي اللي شفتيه في الأول تشوفو في الثاني. كيبقى لنا غنخدمو على ار. شحال من المرات غنعملو محصورة ومحصورة، يعني نعملو ديك ار صغيرة غنعملوها صغيرة من ار ان ومحصورة بين ار واحد، يعني شو غنعملو هنا وهنايا وهنايا وهنايا، يعني غتجي ما بين ار صغيرة من ار و ار محصورة بين ار ان و ار دو بريم، يعني هنايا و ار محصورة بين هنايا يعني ما بين هذا وهذا، و ار محصورة بين دو بريم وواحد بريم، و ار كبيرة من ار جوج دو بريم. يعني نخدموها في 4 الحالات. يعني نبداو بالحالة الأولى. سي إذا كان ار كبير من ار ان، صغر من ار ان. هادي هي نيت، يعني صغيرة من ار ان هي نيتة ديال الكيسيون الأولانية. يعني او غتساوي لنا نيتة ديال الكيسيون ان هي جوج او. شوف غو واحد ار زادو إبسيلون، وإلا عملنا ار محصورة بين ار واحد و ار دو، يعني عندنا لوشون عين في هاد السيلندر هادي. يعني هنايا كاينه الخوا، اذا لوشون ما يفوتش ما يمكنناش نزيدو فوق ار دو. هو جا محصور ما بين ار دو واحد بريم، يعني جا محصور ما بين هنا وهنا، يعني عندنا لوشون هنايا اذا غنعملو الطوبي ديالو هو هذا، هو اللي هنا. يعني سي ار محصورة بين ار ان اي ار دو بريم، نفسو في السؤال الاول. يعني او تساوي جوج إبسيلون ار، إبسيلون ار هو واحد ار هو واحد في ار ان و كاري. فوتوكوبي. دابا بقاتنا هادي، شوفو هادي عندنا سي إذا ار محصورة بين ار واحد بريم و ار جوج بريم، يعني غتكون عندنا هنايا غيكون عندنا لوشو، عندنا ار ديال السيرفاس غوس هنايا، يعني من هنا لهنايا. يعني غيكون عندنا شتيتو د لوشون هنايا و شتيتو د لوشون من هنا لهنايا. يعني كو انتيريور هي اللي كتبدل. يعني غيكون عندنا فلي او سيرفاس غوس كتساوي او سيرفاس غوس كتساوي كو انتيريور إبسيلون زيرو. او سيرفاس غوس ديال السيلندر معروفة اللي هي دو بي ار في اش، دو بي ار في اش كتساوي، حنايا قلنا عندنا لوشون ديال هذا زائد ديال هذا، يعني من هنا لهنايا لوشون ديالو شحال كيساوي إبسيلون زيرو كو انتيريور ديال هذا شحال هي ديال هادي، هي ديال ار ان. ار ان هي غو واحد بي ار ان في اش، يعني د هذا كنزيدو لا، يعني من هنا لهنا، يعني زائد طبعا إبسيلون ساحيت غو دو. هنايا عندنا غو دو، يعني في هاد السيلندر الأولاني عندنا غو ان
هنايا عندنا غود، يعني غو دو في بي في اش. كيبقى لنا المشكل في عندنا مين محصورة، يعني من هنايا عندنا صغيرة ناقص واحد بريم وكاري وكاري، يعني حادو هنايا لهناه صافي، هي دو ناقص دو بريم وكاري. يعني في هاد الحالة شنو غتساوي لنا؟ تمشيلك بي مع بي مع بي لعملتي طبعا، تمشيلك اش مع اش مع اش، غتهبط هادي، غتهبط جوج إبسيلون غو ان ان او كاري زائد، تهبط هادو جوج إبسيلون زيرو غو جوج او كاري ناقص دو ان بريم او كاري، عفوا او كاري نعم. صافي وكنكونو ساهلين. هو مقام واحد ديك الساعة نسيت نسمي مقام واحد كنسميو سطر واحد. دابا بقاتنا هادي، يعني سي إذا كان كبير من دو بريم جوج، يعني غيكون عندنا لوشون السيرفاس ديك تكون عندنا تن هنا، يعني يكون عندنا هاد لوشون هذا كامل وهاد لوشون هذا كامل، يعني مضروبة عفوا غتكون عندنا مضروبة في جوج بي في في اش كتساوي هذا اللي عندنا دائما شنو هو غو ان بي ان او كاري في اش لا إبسيلون زيرو زائد إبسيلون زيرو طبعا كو لانتيريور اللي كاينة هنايا شنيا، يعني حنا عندنا تن هنا يعني خارجة، يعني الطوبي ديالها فين هو حتى هنا، يعني هذا كامل تا هو داخل، يعني من هنايا حتى هنايا، يعني غيديك غو ان في بي في اش. كيبقى لنا هذا هو اللي كنتحكمو فيه. شنو غنعملو هنايا؟ يعني في الشوع هو من هنا لهنا. شنيا من هنا لهنا؟ لوشو عندنا من هنا، من هنا لهنايا كاينه سيدي دو بريم دو بريم، هنايا سكون هنايا بريم، يعني من هنا لهنايا هي هاد هادي ناقص هاد هادي، يعني دو ناقص واحد بريم. صافي كنختزل الاختزال ديالي بي مع بي و اش مع اش، وكنهبط داكشي ديالي كتساوي، كنهبط دقة وحدة حيتاش عندنا هيدا، يعني جوج إبسيلون زيرو جوج إبسيلون زيرو. طبعا هنايا عندنا غو عفوا هنايا غو جوج حيتاش خدمنا هنا غو جوج غو واحد واحد او كاري زائد غو جوج سكوند او كاري ناقص بريم او كاري. صافي بالتالي كنكونو خدمنا التمرين ديالنا وساليناه. نتمنى تكونوا فهمتوا، وان شاء الله نعملو التمرين الثاني ان شاء الله.